السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عاملين ايه يا حلوين؟ يلا بقى النهاردة هنعمل حاجة مختلفة. نعمل معانا النهاردة طاجن مكرونة باللحمة المفرومة او بالعصاج. هنا كده انا كنت قطعت البصل بتاعنا ونزلت عليه باللحمة علشان نعصجها. وطبعا كلنا شاطرين وعارفين اللحمة بتاعتنا بتتعصج ازاي. طريقة العصاج احنا عاملينها كذا مرة مع بعض. طبعا فيه اللي بيضيف لها البصل، وفيه اللي بيضيف لها بصل وفلفل اخضر او فلفل الوان على حسب ما بنحب. هنا كده انا هسيب العصاج بتاعنا يتعصج زي ما انتم شايفين كده، ونضيف له بقى التوابل بتاعتنا. والملح طبعا ما بنضيفوش دلوقتي. طبعا نضيف طماطم، كانت طماطم مقطعينها او بوريه على حسب. هنا كده بقى العصاج بتاعي كان جاهز، وكنت سلقه المكرونه بتاعته وجهزتها. هنزل بطبقه اللحمه بتاعتنا زي ما بتشوفوا كده. طبعا الطاجن على حسب ما انت يعني على حسب اللي موجود عندك. طاجن فخار زي كده ماشي، صينية تيفال ماشي، اي حاجة اللي متوفرة عندك اللي هتعملي فيها. هتحطي طبقة اللحمة على قد برضو الامكان بتاعك، على قد المتوفر عندك هنضيفها. ونكون المكرونة بتاعتنا، المكرونة ليها طريقتين. ممكن تكوني سلقاها نص سليق كده، وممكن تحطيها من غير سليق خالص على حسب ما بتحبي. وعلى فكرة بتستوي برضو، ما بيحصلش فيها اي حاجة. انا هنا كده بقى حطيت طبقة اللحمة بتاعتنا. هنزل بالمكرونة بتاعتنا، الطبقة اللي احنا هنحطها زي ما انتم شايفين كده. ومجهزة برضو الصلصة بتاعتنا، بس الصلصة بتاعتنا بيكون واخدة يعني نص تسبيكة كده، مش عايزاها تتسبك تسبيك كامل اللي هي تكون ناشفة، لأ. اللي هي برضو انا عايزاها اللي هي يعني ايه، تبقى مرقة شوية، ما تكونش يابسة، تبقى مرقة شوية. هتشوفوها دلوقتي بنفس القوام اللي انتوا هتشوفوه. وبعدين بقى عينك ميزان في الحتة دي. حكاية الصلصة دي عينك ميزان. انا هنا عملت طاجن باللحمة وطاجن بدون لحمة خالص، يعني الصغير التاني ده حطيته بدون لحمة خالص. اللي حابب بقى بياكلها كده ياكل، واللي حابب ياكلها بالعصاج بياكلها. هما بيحبوها كده عندي الأولاد. رحت بقى ايه، هنسوي بقى الطبقات بتاعتنا زي ما انتوا شايفين كده. طريقتها سهلة قوي وحلوة قوي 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 بصراحة. هنزل بقى بالصلصة كده، انا بسوي كده الوش بتاعنا. الصلصة بتاعتي طبعا جاهزة زي ما انا ما قلت لكم. ننزل بقى بالصلصة بتاعتنا عليها، ونيجي نغطي الوش بتاعنا. تعالي بقى في غطا الوش بتاعنا ده، هنغطي الوش بتاعنا ليه كده؟ الاول انا هوزع الصلصة الاول عليها كلها، وبعد كده بقى يكون يعني لو عندك الورق الفويل تمام قوي، غطي الوش عشان خاطر تطلع المكرونه بتاعتنا طريه وحلوه ما تنشفش منك في الفرن. مش متوفر عندك الفويل عادي، باي غطا عندك غطي، اي غطا اي غطا. استعملي حتى غطيان الحلل بتاعتنا عادي، استعمليه وحطيه. المهم ان انت تغطي علشان خاطر المكرونه بتاعتنا تطلع طريه، ما تطلعش ناشفه خالص، تطلع طريه معانا كده وجوسي وحلوه. كده بقى هنوزع الصلصه عليها كلها، واغطي الوش بتاعنا بالفويل. انا كان عندي ورق الفويل، غطيت بيه عادي وحطيتها في الفرن. اوسع بقى طبقه الصلصه زي ما انت شايفاني كده بالطريقه دي على وش الطاجن بتاعنا كله. وبعد كده بقى اغطي بورق الفويل بتاعنا. وهنا بقى انا كنت مشغله الفرن بتاعنا على درجة الحرارة عالية، يعني درجة الحرارة بتاعتنا تكون عالية، ما نخليهاش واطية. خلصت كده زي ما انتوا شايفين، وزعت الصلصة بتاعتنا على مستوى الوش كله بتاع الطاجن زي ما انتوا شايفيني كده بالظبط. وبعدين بقى اروح مغطية بورق الفويل كده. تمام قوي كده فله. يلا بقى نجيب ورق الفويل بتاعنا ونيجي نغطي وش الطاجن بتاعنا. خلصنا. يلا بقى غطينا كده بقى بورق الفويل زي ما انتوا شايفين كده، غطيته بورق الفويل.
وناخده بقى نحطه في الفرن على طول. كده هو جاهز معايا على الفرن ده على طول. هنا بقى طلعناه من الفرن بعد ما حطيته في الفرن. هنفضيه معاكم بقى تشوفوا شكله عامل ازاي، وهنلاقي وش المكرونة بتاعتنا طري جدا زي ما انتوا شايفين كده، وبيتقلب معانا بكل سهولة. زي ما انتوا شايفين انا لسه مطلعاه من الفرن حالا سخن جدا، مانيش عارفة حتى ان انا امسكه، يعني ماسكاه بفوطة كده من بتاعة المطبخ وبرده سخن، مانيش عارفة امسك الطاجن، سخن جدا وهيتقلب معانا بكل سهولة، مفيهاش اي حاجة. قولوا لي بقى ايه رأيكم؟ وطعمه بصراحة كان فوق الخطير كده بمراحل بجد. قولوا لي بقى ايه رأيكم كده؟ يا ريت لو عجبكم ما تنسونيش في لايك وكومنت حلو منكم. بحبكم في الله، اغلى اخوات واغلى مشاهدين واحلى عيلة في الدنيا. شوفوا لي بقى كده، قولوا لي ايه رأيكم فيه، ايه رأيكم كده؟ شايفين لسه طالع من الفرن كده. ده كده اللي احنا عملناه مع بعض بالعصاق. التاني طبعا اللي انا عملته من غير عصاق هطلعه معاكم اهو برضو دلوقتي. قولوا لي ايه رأيكم فيه. حاجة مش مكلفة خالص، سهلة وبسيطة، وتقضي بقى يومك بيها وتبقي خلصت بمعنى اصح يعني. قولي لي بقى ايه رأيكم كده. ده الطاجن بقى اللي كان معمول من غير لحمة خالص. شفتوا عامل ازاي؟ قولوا لي بقى ايه رأيكم كده. احبكم في الله، يلا اترككم في امان الله وحفظه، وما تنسونيش في اللايك والكومنت الحلو منكم. كان سخن جدا، مانيش عارفة ان انا اشيله، سخن سخن يعني بصراحة. ربنا يجرنا كده من عذاب النار، سخن جدا. اهو ادي كده اللي بالعصاق، وادي اللي من غير عصاق. وقولوا لي ايه رأيكم. قولوا لي ايه رأيكم. ما تنسونيش في اللايك والكومنت الحلو من عيونكم.